حرامات ما طلع عندنا فور ثلجي. السلام عليكم شباب، اليوم جبنا لكم تفتيح باكجات. اذا تتوقعون حظنا حلو حطوا لايك واشتراك، اذا تتوقعون حظنا مو حلو حطوا لايك واشتراك. يلا نفتح، نبدا من هاي شكلها بيها شيء. شو بيها؟ سوار. سوار مو لك، هذا ما يفيد. سوار طاقة، ملصقات، آخر شي بقى. يلا الثانية. يا الله، بسم الله، بلش شي حلو. يا الله، حلو حلو هاي. شنو هاي؟ شو؟ هاي على الكاميرا تراكي. ديرة. تراكي. هاي هم نفس الشي متكرر، هم نفس الشي ملصقات. يلا ثالث واحد. ثالث، بسم الله، هذا شكله ثقيل. حلو حلو حلو. افتح مال بيبسي. اول شيء شو؟ نستفاد منه، اول شغله استفادنا منها ملصقات طقاقة كالعادة. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شيء غريب. واخر وحدة. اذا تعرفون هاي شنو اكتبوا لنا بالتعليقات بلكي نعرف. وهاي اخر وحدة شباب، راح نشوف شنو. اذا توقعون حظ حلو حطوا لايك واشتراك، اذا توقعون حظ مو حلو حطوا لايك واشتراك. صوتها بس يعني بكل الاحوال اشتركوا. ايه صوتها بيها شيء. يا الله، هاي مكرر دائما. اوه جتنا لصقة حلوة، هاي مسحة. المساحة هاي تفيدك. هاي الطاقة مكرر وهاي مكرر. حرامات ما طلع عندنا فور ثلجي. إذا لايك واشتراك.